شاء الله كما قلت لك نكملوا في la lancée هذه في les matchs تاع demain ان شاء الله، باش نروحوا finale ان شاء الله، باش نزيد نتموتيفاو plus ان شاء الله. في ستاد نيلسون مانديلا كنا لعبنا بزاف les matchs فيه، ما نساوش بلي ثاني وهران لعبنا فيه mais sans public. C'est un bon stade، ان شاء الله ال public يجي ويعاون الناس. ما نعرفوا الجمهور الوهراني يحب ال football بزاف.